السلطة راهي شاتيه اللبن ومدرقه الطاس، شاتيه اللبن ومدرقه الطاس. يقول لك باللي احنا رانا حاشمين حابين الحوار. تبون راهو دركا تزيرت عليه، لانه الضربة تاع صنصال ضربه قاضيه شوهت تاريخ وحاضر ومستقبل تبون. انا قلت لكم تبون بعد قضية صنصال انتهى، القشه التي قسمت ظهر تبون. تبون بعد صنصال، بعد قضية صنصال، ليس هو تبون قبل، انتهى. وانا عندما قلت اطالب برحيل تبون نزلت في كلامي. انا مش هذه اذا انا قلت وما زلت في كلامي عندما قلت انني مع رحيل تبون. نعم ما زلت، لانه فشل. كي نقول رحيل مش معناته لازم نديروا انقلاب وفوضى وكذا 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 كما يعتقد البعض. لا، انا تمنيت من رئيس تبون، عطيت له اقتراحين كمواطن جزائري كمتابع للشان. يا تبون انت تحرق قواطك، انتهيت، وعودك كلها وعود كاذبة، لم تحقق ولا وعد، لم توفر الامن الغذائي ولا الامن السياسي ولا الامن الثقافي ولا الامن الاجتماعي ولا الكرامة ولا الشرف والفحوليه اللي كانت عند الجزائر، كلها ضربت في نقص واحد. وهذه الضربات بدأت من أيام البريكس، وعدنا نروح للبريكس وكذا وكذا وكذا، في قرعة وسكروا علينا، لا بريكس لعمر بوزغر. الصحراء الغربية وكذا وكذا، وجامع راه يهضر في مجلس الأمن وكذا، والسفير تاعنا عطينا له وسام الاستحقاق وراه جابنا انتصارات وكذا وكذا. الصحراء الغربية راحت. صنصال بلا دين هما يطالقوا وكذا كذا ويخرجوا يحلفوا وكذا بلا جد، وهذا حركي، هذا ولد القاف، هذا مجهول النسب وكذا كذا. ومن بعد كل هضرتنا راحت في كراع تبون، على جال علاج كراع تبون بعنا البلاد، لم نحقق شيء. سننجز المشاريع الثلاثة، غار جبيلات وميناء شرشال والفوسفات، ما نجزنا والو وما ننجزو والو. سنحقق معجزة السكك الحديدية من تمراس للجزائر، ما حققنا والو. نخلو الشعب يعيش في الرخاء، خليناه يعيش في الخراء مش في الرخاء. إذا الرئيس تبون فشل فشلا ذريعا في إدارة الجزائر. إذا واش نقول له كمل؟ لا، نقول له أمامك حلين، أمامك حلين اثنين لا ثالث لهما. إما أنك تغير الخطة تاع اللعب، غير الخطة. يا ربي راك تلعب 4-4-3، غير، دير 3-4-4، دير 4-3-4، بدل الخطة. المشكل أنه تبون الخطة هي نفسها يبدلنا في المدربين. كل مرة هذا المدرب ما عجبنيش، رئيس الحكومة هذا ما عجبنيش، مش رئيس الحكومة، رئيس الوزراء. لأنه كاين فرق ما بين رئيس الوزراء ورئيس الحكومة. تبون يعيننا في رئيس دائرة، لأنه رئيس الحكومة عنده صلاحيات أكثر من وزير أول. وزير أول شغل رئيس دائرة، وزير أول يطبق برنامج الوالي اللي هو سي تبون. سي تبون والي ولاية أدرار، راهم يطبقوا له البرنامج تاعو دركا رؤساء الدوائر. جبنا رئيس الدائرة الأول اللي هو جراد، ضرب لنا عامين وقال له ما نفعتنيش الخطة تاعك روح. جراد خزر فيه قال له شنو خطة؟ ما عنديش خطة، أنا راني نطبق الخطة تاعك. قال له المهم ما عجبتنيش روح، راح. أنا نعطيك سفير، من بعد سفير قال له روح لداركم. أيمن عبد الرحمن قال له روح كذا كذا، قال له ما عجبتنيش الخطة. أيمن خزر فيه قال له تبون شنو خطة؟ احنا ما عندي حتى خطه، انا جيت نطبق الخطة تاعك. ايه المهم ما عجبتنيش روح. جاب العرباوي قال له ما عجبتنيش الخطة، قال له ما عنديش خطه. يعني راهم هذو راهم يطبقوا في 4-4-3 تاع تبون، هي نفسها 4-4-3 تاع تبون، وانما كل مرة يبدلنا في مدرب. قلنا له يا تبون جيب مدرب، اعطي له صلاحيات، اعطي الخبز الخبازو، جيب رئيس حكومة وليس وزير اول. جيب رئيس حكومة، اعطي رئيس حكومة محسوب على حزب الأفلان اللي هو أغلبية نسبية طبعا، أو الأراندي، وحاسبه. على الأقل نعرفوا أنه حزب الطفل كما يسميه محمد علواش، الطفل بودن هو لا يحكم، أو الملاحق السياسي بن مبارك ولا يحكم. أما أنك تجيب لي وزير أول لعب حميدة، الرشام حميدة في قهوة حميدة، الخطة فشلت فشلا ذريعا. إذا قلنا له يا تبون عندك خيارين، إما أنك تعطي الخبز الخباز وتجيب رئيس حكومة تعطي له صلاحيات كاملة مع تغيير الزريبة اللي راهي عندك، اللي هي زريبة الإعلام. وزريبه المظهر هذا اللي راهو مظهر الخرائي، غيرها، نتنت الريحة منتنه. او الامر الثاني انه تنسحب لظروف صحية، لظروف صحية يتم اطلاق سراحك، انت في راك مسجون. قال لظروف صحية اطلب من الشعب ان يطلق سراحي، اعطيني حريتي واطلق يدي، وراك طالق بالثلاث، روح سامحي لك ونظم انتخابات رئاسيه، والشامي شامي والبغدادي بغدادي، لانك فشلت فشلا ذريعا. درك ماك حاب تغير الخطة وتجيب فريق يلعب مليح، ماك حاب تنسحب. تما كيما يقول لك الناس، ما ترحم ما تخلي رحمه ربي تنزل، ما ترحم ما تخلي رحمه ربي تنزل. هذا هو المشكل. اذا نعاود نسال بخصوص المصالحة. هذه كلمة المصالحة قلناها عندنا قرن. يا تبون دير مصالحه وطنية شاملة، وخلي عندك شوية روح انسانيه، اطلق سراح الناس اللي راهم مظلومين، لانهم كلهم مظلومين، كلهم، اقول كلهم مظلومين، وانا مسؤول على كلامي.